يا لطيف. لا تمام، ما انت عم تاخذ الكوع ساوي. لا لا انا حاسب حساب كل شيء. حاسب حساب كل شيء. استنى، طلع عليها، ورجيني ورجيني. ها ها شلون؟ الحمد لله الحمد لله. لك بس انت عم تستعجل اكثر مني. انت لو تعرف شو عم بعمل، عم بقرا المعوذات في قلبي وقريت نصف القران. ايوه اسلمت مرتين يعني. 3 مرات. شوف شلون عم طلع الطريق؟ هذا الطريق يعني هون على 150 واحد يمشي. 150؟ ايه. قديش الشارع ها؟ 100. ليش تمشي 150؟ لكن حسب الطريق، الطريق بيجاوب معك 150. هو انت وينك؟ القانون الالماني ما ما نطبقه بحذافيره. لا حبيبي انت شو؟ ولما ما بننجح بالفحص؟ الفحص عنصري، ما بيحب السوريين. والمدرب؟ والمدرب بيحب الاجانب. عم هذا بس علينا وراح العرس.